سماحة الشيخ علي بن أحمد الجد حفصي، قائدنا ورمزنا في هذا الحراك، أباء الشهداء الكرام، إخواني الحقوقيين، تحية لكم جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم أيتها الحرائر الشريفات الباقون في الساحات. الحاج مجيد كما عرفناه بعفويته يشارك في كل الفعاليات، وكم هو مرح مع الصغير والكبير، واعتقد بات الحاج مجيد رمزا من رموز هذا الوطن، فجميع شعب البحرين يعرف من هو حاج مجيد الذي اشتهر بكلمة صمود. صمود لا تعني أننا نرفع إشارة الصمود فحسب، صمود تعني الثبات، صمود تعني التحدي، صمود تعني بأن لا نتراجع أبدا. إشارة الصمود إذا لم يتبعها فعل فلا نحتاجها نحن في هذا الحراك. نعم، حراكنا سلمي، ومن نجتمع اليوم ونتضامن معه سيخرج بسلميته رافعا إشارة الصمود، ولكن فعله أكثر من هذه الإشارة. فعله التضحية بوقته، بالوقت الذي من الممكن أن يوفره لأهله وأسرته، ولكن نجده في الساحات دائما في المقدمة، دائما هو من يسبقنا لكل فعالية. هنا يتجسد الصمود في شخصية الحاج مجيد. عندما نطلق حاج مجيد صمود، عندما نطلق كلمة حاج مجيد صمود، فمعناته بأن هذا الرجل هو من جسد معنى الصمود، المعنى الحقيقي للصمود. نعم، يشارك في كل الفعاليات ويتقدم المسيرات ويهتف عاليا، لا يحمل سلاح، لا يحمل أي شيء في يده من أجل التخريب، إنما يحمل صوتا يصدح بكل سلمية، مطالبا بحقوق هذا الشعب المظلوم، مطالبا بكل حق مغتصب في هذا الوطن، مطالبا بحق الشهداء، مطالبا بإطلاق سراح المعتقلين. هذا هو الحاج مجيد كما عرفناه. كم يستحق منا هذا الرجل أن نقف ونتضامن معه، وأن لا نتركه لوحده. لتعلم أسرة الحاج مجيد بأن آباء الشهداء، وفي مقدمتنا شيخنا الكبير المجاهد الشيخ علي بن أحمد الجد حفصي، جئنا ومعنا الحقوقيين وعلى رأسهم الحقوقي سيد يوسف المحافظة، جئنا جميعا من أجل أن نتضامن مع هذا الرجل الذي يستحق منا أكثر من وقفة تضامن. هذا الرجل يخرج من المعتقل، وأول ما يسأل لا يسأل عن بيته ولا يسأل عن أي فرد، يسأل في وين الفعالية. من المعتقل يسأل بكرة وين الفعالية. الذين يتواصلون معه يعرفونه جيدا، يسألهم بكرة بطلع وين الفعالية. عندما أقول يجسد معنى الصمود فأنا لا أتكلم من فراغ، أتكلم بما لمسته في هذا الرجل، أتكلم بما شاهدته من أفعال في هذا الرجل. شعب البحرين لو تحرك بعفوية وبسلمية الحاج مجيد، جميع شعب البحرين، والله لانتصرنا قبل هذا التاريخ، ولم يكن هناك إطالة في الوقت. حاج مجيد لا يهمه السجن، لا يهمه المعتقل، أكثر ما يهمه ما يحمل من قلب، يحمل آلام هذا الظلم الذي يقع على هذا الشعب. نحن نتضامن معه اليوم، ولا ننسى أن نسأل الله سبحانه وتعالى أن يفرج عن هذا البطل، وأن يرجع لنا بابتسامته وبعفويته وبسلميته، ويشاركنا في كل الفعاليات. لكم التحية أيها الأبطال، أيها الشرفاء، لمشاركتكم اليوم في هذه الوقفة. لكن التحية أخواتي الحرائر
على صمودكم ووقفتكم معنا ومشاركتكم معنا في كل فعالية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. نحيي الشيخ علي أحمد الحفصي على حضوره والحقوقيين وآباء الشهداء وعلى كل من حضر في هذه الفعالية. نقف وقفة ضامنية مع الأب الروحاني الحاج مجيد الملقب بالصمود، وهو نعم الصمود، هو ثبات. لما اعتقله النظام وتم سجنه 6 أشهر وبعد الفراج عنه لا زال يمارس في المسيرات، ما انكسر ولا تراجع. نبي الكل من يكن في السجن ويطلق صراحة من قبل هذا النظام الخليفي أن لا يتراجع، أن يبقى في الشارع مع آباء الشهداء ومع الرموز والعلماء والحقوقيين والأطباء الذين لم يتراجعون. أضرب لكم مثل الدكتور السماهيجي والدكتور طه الدرازي، هؤلاء وغيرهم لم يتراجعوا لما تم اعتقالهم والتحقيق معهم في السجون، وأخواننا من الشباب وأخواتنا من الشباب والفتيات لم يتراجعوا. نتمنى من الكل أن لا يتراجع، أن يستمر حتى يأتي النص في الثورة. أن تراجعتم في ناس صراحة خلينا نكون واضحين، لما يتم اعتقالهم يعني مو الكل يتراجعون، يقعدون في بيتهم يقول لك أنا ما في السجن. لا، هاي ثورة. أنت إذا تراجعت السجن وتراجع وهذاك السجن وتراجع خلاص الثورة تضعف. احنا نبي الثورة ما تضعف، نبي الثورة قوية، وهي قوية بحضوركم بوجودكم يا المناضلين للثورة. حج مجيد لما اعتقلوه مثل ما قال أبو الشهيد ياسين لا زال يمارس في كل فعالية وخصوصا في عاصمة المنامة. وهذا اليوم نذكركم سيكون فيه إن شاء الله قريب سيعلنون عنه وأعلنوا عنه، بتكون مسيرة حاشدة في عاصمة المنامة عند باب البحرين. يجب على الكل رجال ونساء أن يحضروا لا يتراجعوا. وأنا كأب شهيد أتوقع أن بتكون الحرائق هي أكثر، وأتمنى من شبابنا أن هم يسبقونهم ويكونوا أكثر، لأن صراحة إذا تراجعتم عن عاصمة المنامة هناك سيكون خلل، لأن عاصمة المنامة هي ضعف النظام، فعليكم بالمنامة. نسأل الله سبحانه وتعالى ينصرنا قريب على هذا النظام الذي قام بقتل الشهداء وحرق القرائين وهدم المساجد والاعتقال من الرجال والنساء. ولا ننسى القضاء الذي من يومين حكم ما يقارب 48 شخص، 16 شخص على 15 سنة، 4 أشخاص على 10 سنوات، 28 شخص على 5 سنوات، المجموع 48 شخص. وش جرمتهم؟ هل من يحمل علم أو يحمل صورة شهيد أو يحمل صورة رمز يتم النظام يعاقب بهذا العقاب؟ ليش ما يعاقب من قام بقتل الشهداء ومن هدم المساجد وحرق القرائن؟ هؤلاء الذي يستحقون المحاكمة، ليس من حمل العلم وحمل الشعار مثلا اللي يقول أهل البيت نحن مع العلماء، أو يقول هيهات منا الذلة، أو يقول لن نركع إلا لله. وطبعا نحن نقول لها لن نركع إلا لله، لن نركع إلا لله. أبي أرفع صوتكم عالي، لن نركع إلا لله، لن نركع إلا لله، لن نركع إلا لله، لن نركع إلا لله. هيهات منا الذلة، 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 هيهات منا الذلة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على محمد وآل محمد.